الشتاء يم الزعيم غير. تعال اشوفكم اطيب اكلات الشتوية. عندي شلغم مطبوخ بالتمر، اكو حبوب الملح واكو حبوب الدبس. انا خليلي دبس. دلل تمر. الدبس مالتك اصلي زعيم؟ بعد شلون؟ يعني شونده ابو فقر دم علاجك يمي. اكو اللي يخلوا له ليمون واكو يخلوا له دبس الرمان، انا حخليه رارنج. وعندي الباقله كل هاي الكمية ب 500 دينار بس، وما تحلى الباقله الا ويا البطنج. هذا البطنج مو بس للباقله، يطلع الحية همين. هذا الخال عمي عراقي باع. احنا شنو ندعم الطبقة الفقيرة. الك حجي، احنا نختار اياه باللبلبي، حخليك اللبلبي، خليك زيتون، حخلي لك ترشي. ما راح اختم لكم اياه بالرارنج. هذا الشلغم العراقي والشونذر هذا بيه كل الفوائد، واللبلبي ويا الطرشي. عمركم وحياتكم شايفين لبلبي ويا طرشي وكل هاي الحبشكلات ب 500 دينار؟ واخر شيء نختمها بالباقله العراقية، هي وقشورها قد ما ترفه ومستويه، كل شيء موجود بداخل الصينية بس ب 500 دينار، تلقوها يم مصطفى الزعيم. زعيم عنوانك وين؟ باب معظم الفضل قرب سوق الفضل، وعذرونا على التقصير.